لا، بعد مباراة ثانية. وهي؟ اللي هي مع الشرطة في بغداد. هم مع الشرطه. اي، يعني اعتقد. هم عندك التنافس فيها ورساله. اي طبعا. مكافآت الفريق في حال الفوز من هسه اعلنها. كل لاعب انطي سياره، والله العظيم كل لاعب انطي سياره. سياره؟ اي والله. لكل لاعب؟ اي بالقران. في حال الفوز؟ على الشرطه. على الشرطة في المرحلة الثانية. في المرحلة الثانيه. أقسم اللاعبين بالله. الاساسيين فقط؟ يعني في وقت، لان احنا بفترة التنقلات عندنا تغييرات مهمة راح تكون، يعني اضافات عندنا كبيره. بس انت تحكي على سياره، السيارة مو مليون، السيارة يعني تكلمنا عن اقل شيء مبلغ 10,000 دولار. يعني كل لاعب نعطي سياره. لا، اذا تاخذون دوري شنو تطلع؟ لا، هذه اهم. اها، يعني الفوز على الشرطة اهم من الحصول على الدوري؟ اي 100% اهم بكثير. اعطيني السر في هذا الموضوع، اعطيني السر في سبب فريق الشرطة فريق قوي. لا، فقط لانه لاعبي منتخب وطني وفريق قوي، عندك تنافس مع الدكتور عدي، كل الفرق قويه. لا، انا اتكلم عن السر في هذا الموضوع. والله العظيم ماكو سر، والاخوة بادارة الشرطة من اعز الاصدقاء والله، بس انت دا تحكي عن فريق اليوم ممتاز، فريق اليوم مو نادي الشرطة مو هذا السيج اللي موجود قاعد تقراه، يعني هسه المشاهد اذا يقرا العنكوشي في حال الفوز على الشرطة في المرحلة الثانية سامنح سيارة لكل لاعب. اي نعم. راح تلقى اللاعبين بالمرحلة الثانية واقفين طابور على نادي الديوانيه. لا، هم يعرفون، كل لاعبين يعرفون صدق حسين العنكوشي. بس لا، بعد مباراة ثانية. وهي؟ اللي هي مع الشرطة في بغداد. هم مع الشرطه. اي، يعني اعتقد. هم عندك التنافس فيها ورساله. اي طبعا. مكافآت الفريق في حال الفوز من هسه اعلنها. كل لاعب انطي سياره، والله العظيم كل لاعب انطي سياره. سياره؟ اي والله. لكل لاعب؟ اي بالقران. في حال الفوز؟ على الشرطه. على الشرطة في المرحلة الثانية. في المرحلة الثانية. أقسم اللاعبين بالله. الاساسيين فقط؟ يعني في وقت، لان احنا بفترة التنقلات عندنا تغييرات مهمة راح تكون، يعني اضافات عندنا كبيره. بس انت تحكي على سياره، السيارة مو مليون، السيارة يعني تكلمنا عن اقل شيء مبلغ 10,000 دولار. يعني كل لاعب نعطي سياره. لا، اذا تاخذون دوري شنو تطلع؟ لا، هذه اهم. اها، يعني الفوز على الشرطة اهم من الحصول على الدوري؟ اي 100% اهم بكثير. اعطيني السر في هذا الموضوع، اعطيني السر في سبب فريق الشرطة فريق قوي. لا، فقط لانه لاعبي منتخب وطني وفريق قوي، عندك تنافس مع الدكتور عدي، كل الفرق قويه. لا، انا اتكلم عن السر في هذا الموضوع. والله العظيم ماكو سر، والاخوة بادارة الشرطة من اعز الاصدقاء والله، بس انت دا تحكي عن فريق اليوم ممتاز، فريق اليوم مو نادي الشرطة مو هذا السيج اللي موجود قاعد تقراه، يعني هسه المشاهد اذا يقرا العنكوشي في حال الفوز على الشرطة في المرحلة الثانية سامنح سياره لكل لاعب. اي نعم. راح تلقى اللاعبين بالمرحلة الثانية واقفين طابور على نادي الديوانيه. لا، هم يعرفون، كل لاعبين يعرفون صدق حسين العنكوشي.